عسلامة الأولاد. باش نصلحوا السيري اللي عطيتها لكم اللي هي سيستيم لينيير دو انكونيو، ان شاء الله تكونوا خدمتوا. اللي خدم يحط لي في الكومنتير وان شاء الله نجاوبه ويتبع تو به. السيري متاعنا باش نبدا بالاكزرسيس نيميرو 2. الاكزرسيس الاول اللي فيه فري و فو مع جوستيفيكاسيون سهل، اللي هي باش تعوض انت الكوبل متاعك، باش تعوضه في السيستم متاعك لازم تلقى السوليوشن اللي هي اتيجالا سي اللي وريتها لكم في الفيديو اللي فات. اوكي، كان لقيتها اتيجال الفالور هذاك راهو الكوبل هذاك راهو سوليوشن تاع السيستم، كان ما لقيتهاش راهو ماهوش سوليوشن تاعها. اوكي باهي، نمشيو في l'exercice 2. l'exercice 2 قالك résoudre dans R au carré. عندنا السيستم الاول S1 اللي هو 3x plus 3y est égal 9. اوكي، l'équation الثانية اللي هي 4x plus 3y est égal 10. اوكي باهي، اول حاجة تسألها ما بينك وما بين روحك انهي الميثود اللي اسهل اللي باش نخدم به. اوكي باهي، نعاود نذكر بالميثود. عندنا الميثود الاولى اللي هي par substitution، اللي هي تختار tu exprimes l'un en fonction de l'autre، معناتها x en fonction de y ولا y en fonction de x. والميثود الثانية اللي هي elimination اللي هي تشوف تعمل ليزيكواسيون الاولى تجمعها مع ليكواسيون الثانية والا تطرحها باش تطير واحد من لي تيرم هذوما x ولا y. اوكي باهي، كيفاش باش تعرف روحك انهي الميثود اللي باش تخدم بها؟ باهي سهل ياسر. كي تبدا عندك لي تيرم هذوما اللي عندك الاكس والاي لانكونيو اللي باش نلوجو عليهم عندهم مومبر هذا، اوكي راهو باش تستعمل إليميناسيون. كي تبدا عندك واحده من لي زيكواسيون هذوما هذه ولا هذه، واحده من لي زانكونيو ما عندهاش عدد، تخدم بال سبستيتيسيون. اوكي باهي، باش نبداو دونك نجي اول حاجه باش قلنا شنو في الكا هذه باش نخدموا بالميثود ديليميناسيون. دونك نجيو نسميو ليكواسيون الاولى اللي هي 1، ليكواسيون الثانيه اللي هي 2. اوكي باهي، من بعد تشوفوا انه لانكونيو اللي باش يتنحى. عندنا لهنا اكس، عندنا 3 فوا اكس ولهنا 4 اكس، يعني عندنا 3 زيغريك. دونك الاسهل شنو شكون باش نطيروه؟ هي الايغريك، هاك عندهم نفس الكوفيسيون اللي هي 3. دونك هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف، باش نطيروه شنو نعملو؟ موان. معناتها باش نعملو l'équation 1 moins l'équation 2. دونك نجيو باش نطرحوهم من بعضهم. عندنا 3x، نجيو نعملو فلاش. عندنا 3x l'équation الاولى نكتبها بلس 3y شقن موان ليكواسيون الثانية عندنا 4x موان و بلس موان 3y est égal 9 moins 10. 9 moins 10. اوكي اوكي، دونك نجيو نحسبو شعن. عندنا 3y moins 3y de signe contraire، دونك نحيوه. دونك شنو باش تقعدن؟ باش تقعدن 3x moins 4x تعطينا moins x. دونك est égal à quoi؟ 9 moins 10 moins 1. دونك قديه الاكس؟ x هي
1. اوكي، هذه لقينا لانكونيو الاول. دونك لانكونيو الثاني كيفاش باش نلقاوه؟ il suffit de remplacer الفالور نتاع الاكس في اي ايكواسيون تحبها، يا اما الاولى يا اما الثاني. بيها باش نختار الاولى. اوكي به، عندنا 3 فوا 1 نعوضنا الاكس بالفالور نتاعها بلس 3 زيكغيك إتيغال 9. دونك شو تعطينا هذه 3 فوا 1 3، دونك باش تعطينا 3 زيكغيك إتيغال 9. 3 هذه باش نهزوها للشيرة هذه باش تعطينا موان 3. دونك شو تعطينا 3 زيكغيك إتيغال كوا 6. دونك الإيكغيك قديه y est égal à 6 sur 3 اللي هي تيغالا 2. هاك لقيناه لانكونيو الثاني. اوكي دونك ليتاب الثاني الاخرى مهمة ياسر. ليتاب الاخرى مهمة ياسر. نكتبو s dans r au carré est égal accolade. شكون هم السوليسيون؟ عندنا الاكس هي 1 والاي قديه 2. اوكي به باش نعملو فيريفيكاسيون ما بينك وما بين روحك في البرويون تعمل هذه. باش نعوضو الاكس بالفالور نتاعها وبالاي بالفالور نتاعها. لازم نلقاو 9 و 10. بي عندنا 3 فوا 1 3 plus 3 fois 2 6 3 plus 6 9. اوكي بعد 4 fois 1 4 plus 3 fois 2 6 4 plus 6 10. اوكي خدمتنا صحيحة. اوكي به اللي بعدو باش نصلح سيستيم نيميرو 3. سيستيم 2 كيف السيستيم الاول هذا تخدموه بنفس الميثود. السيستيم الثاني اللي هو السيستيم 3 هو S3 عندنا 2x plus 3y est égal à 14. L'équation numéro 2, 5x moins 2y est égal à 16. اوكي به انا ميثود نخدمو بها. نجيو نغزو لي زانكوني x و y في لي دو ايكواسيون عندهم كوفيسيون. دونك باش نخدمو بالميثود بتاع إليميناسيون. اوكي دونك نسميو هذه ليكواسيون 1 ايكواسيون 2. دونك شكون اللي نحبو باش نطيروه به؟ عندنا هنا 2x وعندنا 5x 3y 2y. اوكي دونك مثال باش نختار باش نطير مثال y. عندنا لهنا 3 ولهنا 2. دونك باش نبداو كيف نعمل ليكواسيون الاولى نضربوها فوا 2 باش تعطينا هنا 6 والثاني باش تعطينا 6 فاش نضربوها. اوكي نضربوها فوا 3 بكلها راه. دونك نبداو نجيو نكتبو ليكواسيون 1 فاش نضربوها قلنا فوا 2. اوكي ليكواسيون الثاني فاش نضربوه فوا كومبيان 3 باش تعطي نفس الكوفيسيون. كان تحب مثال واحد حب باش ينحي الاكس عندك الاولانية تضربها هنا عندك 5 و 2 نجم تضربها الاولانية بكلها فوا 5 باش تعطيك لهنا 10 ولهنا تضربها بكلها فوا 2 باش تعطيك 10. هاك توليك هنا 10. اوكي به بعد نجي به ليكواسيون نيميرو 1 نعملو 2
fois l'équation بكل اللي هي شكون 2x plus 3y est égal à 14. Ok, est égal à 14. Ok, donc شنو باش تعطينا 2 fois 2 باش تعطينا 4x من بعد 2 fois 3 plus 6 y est égal 2 fois 14 قديه 28. اوكي به نمشيو ليكواسيون 2 قلنا فاش نضربوها فوا 3 فوا l'équation 2 اللي هي 5x moins 2y est égal à 16. Ok, est égal à 16. Donc je t'attends 3 fois 5 15x 15x. Ok, بعد 3 fois 2 moins 6 y est égal 3 fois 16 3 fois 16 est égal 48. اوكي توا ولا عنا سيستم اخر اللي هو هذا هو باش نستعرفوا بيه. هذوما ما عادش الخدمه توا باش تولي بالسيستم الجديد. اوكي كالعاده باش نسميوهم عنا ليكواسيون هنا سمينا 1 2 نجيو لهنا 3 4. اوكي دونك شقلنا ميثود إليميناسيون باش نعملو دونك عنا باش نطيرو الإيغريك عنا 6 موان 6 دونك باش نعملو 3 بلس 4 بما أن هنا عنا سين موان 3 بلس 4. ايش باش تعطينا 3 بلس 4 فلاش ايش باش تعطينا 4x نكتبوه 4x plus 6y شقون plus l'équation الثانية اللي هي 15x moins ou plus moins 6y est égal à quoi 28 plus 48. donc je تعطينا عنا لهنا 6y لهنا دو سين كونترير دونك نحيوه دونك شو تقعد لنا 4 بلس 15 شو تعطينا 19 x est égal à quoi 28 plus 48 76. donc x قديه x est égal à قديه 76 sur 19 sur 19. اوكي كي نقسموها قداش تعطينا 4 دونك الاكس قديه تعطن يتيقال 4. اوكي لقينا لانكونو الاول. اوكي تري بيان به توا شكون اللي مازلنا الايغريك donc je connais on remplace x dans l'une des équations. هنهم les équations 3 و 4 قلنا هذوما ما عادش. اوكي موديفيكاسيون نمشيو ديما les équations modifiées donc نمشيو les équations هذوما باش نختاروا équation مثال باش نختاروا l'équation 3. ok
كي باش نختار ليكواسيون 3 شنو نعوضو في 3 الاكس بالفالور نتاعها. باهي باش نعوضو الاكس بالفالور نتاعها ليكواسيون 3 لي 4 فوا 3 4 فوا 4 4 فوا 4 plus 6y est égal 28. Donc, je t'attends. 6y est égal à quoi? L'année 4 fois 4, je t'attends 4 fois 4. L'année 16. 16 que je نهزوه للشيرة الأخرى باش تولي 28 moins 16 est égal à 12. Donc, y est égal à quoi? Y est égal à 12 sur 6 est égal à 2. هاك لقيناه sur l'inconnu الثاني. اوكي très bien. Donc الأولاد شقلنا l'étape الأخرى S dans R au carré est égal à شكون هم لي سوليسيون اللي لقيناه؟ عنا الإكس اللي هي 4 والإيغريك 2. اوكي très bien. donc باش نعملو فيريفيكاسيون صغيرة. اش نعملو باش نعوضو في السيستم متاعنا؟ اوكي باهي نعوضو في السيستم تاعنا. نعوضو الاكس بالكاتر 2 فوا 4 احسبوا معايا 2 فوا 4 8 8 بلس الإيغري قديه 2 3 فوا 2 قديه 6 8 بلس 6 14. اوكي خدمتنا صحيح. نمشيو اللي بعد 5 فوا 4 20 moins 2 فوا 2 4 20 moins 4 16. اوكي خدمتنا صحيح. اوكي فهمتوا؟ باهي très bien. السيستم 4 كيف سيستم 3 تخدموه. اوكي باهي نمشيو للسيستم نيميرو 6 باش نخدم لكم. اوكي باهي باهي سيستم 6 سيستم 6 اللي هو شنو؟ اللي هو عنا x moins 2 moins racine de y est égal à 2. ok بعد l'équation الثانية هي x plus racine de 2 racine de 2 y est égal à racine de 3. ok هذا السيستم الاخر. باهي انا ميثود باش نخدمو بيه. تنجمو تخدمو لي دو ميثود نورمال. باهي يا اما بالسبستيتيسيون يا اما بالإليميناسيون. دونك انا باش نختار الميثود ديليميناسيون. عليه خاطر عنا لهنا ساهل يا اما باش نطيرو يا اما الايغريك يا اما الاكس. اوكي دونك كالعاده باش نجي نسمي لي زيكواسيون تاعنا. عندنا ليكواسيون 1 ليكواسيون 2. اوكي لهنا في الكا هادي تنجمو تخدمو باللي دو ميثود. اوكي باش نختار انا الميثود ديليميناسيون. اوكي باهي ليكواسيون 1 ليكواسيون 2 باش نختار باش نطير انا باهي الايغريك باش نعمل 1 بما انهم دو سيني كونترير دونك باش نعملو اديسيون بلس ليكواسيون 1 بلس ليكواسيون 2. اوكي فهمنا؟ دونك شو تعطينا؟ باهي ليكواسيون 1 بلس ليكواسيون 2 باش نعملو x moins
racine de 2 y شقلنا plus l'équation de plus x باهي الاولاد شقلنا توا باهي plus x plus racine de 2 y est égal à quoi? deux plus racine de 3. ما تخافوش من لي راسين اوكي عادي تخدموها عادي جدا ونورمال تجيكم الريزولتا تجيكم طويل نورمال اوكي باهي شنو اللي عنا باش يتنحى عنا racine de 2y هنا دو سيني كونترير يتنحى اوكي دونك باش تقعد باهي دونك باش يقعد لنا لهنا عنا لهنا اكس و اكس تجينا 2x est égal à quoi? Est égal à quoi? 2 plus racine de 3. Ok? Donc, là, x est égal à quoi? X est égal à 2, باش نزول الشيء الاخر شتولي 2 plus racine de 3 sur 2. Ok? Donc là x لقيناها 2 plus racine de 3 sur 2. Donc y باش نلقاوها لازمنا on remplace x dans l'une des équations يا اما الاولى يا اما الثانيه. دونك اخترت انا الاولى باش تعوضوها. دونك باش نعطيكم الريزولتا ديريكت باش ما نطولش عليكم. به الاي باش تخدموها باش تعوضوا في الايكواسيون الاولى والا الثانيه باش تلقاو الاي est égal à moins 2 racine de 2 plus racine de 6 sur 4. donc باش تعملوا تخدموها الاي تعوضوا باش تلقاو الاكسبرسيون تاع الاي هكا معناتها بعد ما تعملوا توحيد المقامات. اوكي دونك في الاخر اس دون ار او كاري هي تكتبوا الاكس اي والاي سوليسيون نتاعكم كي باش تعوضوهم باش تلقاهم سوليسيون نتاع السيستم نتاعنا. اوكي دونك عندكم سيستم 5 كيف الخدمه. اوكي هذا كان الكوريكسيون تاع ليكزرسيس 2. ان شاء الله باش نعمل لكم كل يوم صلح لكم اكزرسيس. حاولوا اخدموا واللي عنده مشكله والا ايتاب ما فهمهاش يكتب لي في الكومنتير وان شاء الله نجاوبه. اوكي عاودوه بالباهي وافهموا بالميثود. حاولوا حتى تعملوا بالميثود الثانيه ما خدمتهاش. اوكي باش نعمل لكم لي تيب الكل نتاع لي سيستم. اوكي باهي ابيانتو ان شاء الله.